حاجتين عامله معانا 6 جنيه 6 جنيه زي ما انتم شايفين تشكيله حلوه جدا من السلوبتات ب 19 جنيه على 6 جنيه كل ده معانا على 35 جنيه دي ب 9 جنيه حلى 35 تمشي معاهم خيط الطاقيه ب 35 جنيه 14 جنيه ونص طرازه وشكلها تحفه على 30 جنيه اسبوع كامل يا جماعه بالشوز ب 130 جنيه دي معانا ب 6 جنيه معانا 25 جنيه دي بطانيه اطفال حلى 186 بدله سبوع غير بالمخده ب 65 جنيه رضاعه يا جماعه ب 170 جنيه بس بهات يا جماعه ب 6 جنيه ال 20 هيبقى ب 12 ونص حسام سر يا جماعه معانا ب 80 تمام ب 115 بدل 100 خد البيبي يا جماعه ب 15 جنيه لبارس تحفه عايز اقول لك ريشه حلوه جدا ب 57 معانا ب 66 جنس يا جماعه عامله معانا 110 ب 5 جنيه ونص شرابات البيبي ب 45 جنيه بس عايز اقول لك شرط الجنس ب 110 دي ركبه للطفل ب 20 جنيه ب 45 يعني لو عايزينها ب 33 بس ب 45 حلو ده ب 60 جنيه ده تحفه دي ب 66 جنيه حلو قوي 5 قطع ب 100 جنيه ودي برده ب 60 اولاد اي طقم جنس من دول ب 120 والاولاد ب 10 جنيه ب 60 ده اشوفها دي متاحه منها يا مازن معانا 17 جنيه بصوا كده الجمال ده يا جماعه كل ده معانا على 60 ب 90 جنيه كل ده ب 75 جنيه 60 جنيه اولادي ولو لون اختلف يبقى بنات اي حاجه من دول لوكس ب 52 جنيه ولادي دي ب 52 جنيه يونكا دي فيها سكوتش اول ما بتلفوا دي على التقطع عامل معانا 90 جنيه ده ب 52 قام اسبوع كامل ب 135 جنيه ب 52 بناتي قمر ب 52 جنيه كامل ب 135 جنيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد يوم جديد من عند سنتر النار ازيك يا مازن ازيك يا مصطفى النهارده بقى شغل البيبيهات كله المواليد تمام تدمير الاسعار خالص ان شاء الله هنبدا بايه معانا النهارده بالدخل باذن الله نمسكم تمام ب 6 جنيه هياخدوا بالقطع عادي افرض لنا لازم بعد اذنك افرضها لنا بص كده معانا هي مقاس واحد مقاس واحد كلها ب 6 ولا بتختلف لا ب 6 ولحد تلبس لحد ايه سنتين لغايه معاك لغايه سنتين عامله معانا 6 جنيه تمام والقط بتاعها بكام ودي حماله ب 6 جنيه برضه ب 6 جنيه كل ده مواليد يا جماعه على 6 جنيه تمام تقريبا المكان هنا كله تلبس لحد سنتين ثلاثه وفي اكبر كمان لو عايزين في المكان هنا انا قصدي مش على الفرع الثاني على المكان ده في المكان الداخلي في الداخلي تمام الداخلي تمام معانا ايه ثاني ده بدله زي كده بدله زي دي لبس مثلا سنه تمام عامله 35 في منها اولادي وبنات 35 اهم حاجه فضل لنا الكتف يا ميزه هات لي البنطلون انت ماشي بصوا كده اهي يا جماعه دي معانا ب 35 الوان واشكال ولادي وبناتي على 35 تمشي معاهم خريفي و وصيفي حلو قوي بس خامتها قطوع حاجه زي كده تمام بكام؟ ب 30 جنيه ب 30 جنيه ده انا عايزه اقول لكم دي مطرزه وشكلها تحفه على 30 جنيه تسلم ايدك هي في منها ابيض والوان ها؟ دي منها الالوان لكن ألوان. دي ابيض بس مطرزه اشكال موديلات تمام التطريزه بتاعتها اللي بتختلف تمام بالظبط كده حاجات زي كده شماعه سلوبتها كراسين عامله 25 بدل 31 ثلاث قطع قطعه ب 25 دي حلوه قوي دي بنص يا جماعه عامله معانا 25 جنيه تمام دي اقصان بشماعه قمر الشام تمام تسلم ايدك اللي معانا ده غير معانا اهو مشمع غيار ده بالمخده عامل كام؟ مشمع غيار بالمخده ب 65 جنيه ده يتلف ويتحط في شنطه حلوه قوي وانتوا رايحين في اي مكان ده ياما الثانيه مشمع زي ما انتوا شايفين كده بالمخده بتاعته ب 65 ب 65 ولا بكام؟ ب 65 باشكاله برده يا جماعه على 65 معانا برده الحزام بتاع السره عامل 12 ونص ب 12 ونص بدل 20 بدل 20 هيبقى ب 12 ونص حزام سره يا جماعه تمام ب 12 جنيه ونص تسلم ايدك معانا مخده مخده البيبي ب 15 جنيه دي ب 15 جنيه مخده البيبي يا جماعه ب 15 جنيه حلو قوي تسلم ايديك ده شكل تاني ب 66 جنيه دي معانا ب 66 حلو قوي دي برده على 66 جنيه برده اشكال والوان من الحاجات دي احنا بنديكم بس عينه يا جماعه العنوان بالتفصيل هتلاقوه متصور في اخر الفيديو وعاملين لكم فيديو تاني كل ما يخص الترنجات والكاشات من اول بيبقى اطفال برده لحد المحيرات كنا عاملينها في المكتب التاني هسيب لكم اللينك بتاعه في اول تعليق الجمال ده ومنها ترنج ب 45 جنيه دي معانا ب 45 جنيه بس عايز اقول لك تحفه ودي بارزه لبره شكلها الشيك يا جماعه ب 45 تمام اشكال برده منها كتير والوان اشكال منها بدله برده تمام وفي البدله بتاعتها تمام اللي معاك ايه يا مازن؟ انا معايا تشكيله موديلات اولادي وبناتي تبدا من 60 جنيه من 60 جنيه طب نشوف دي وبعدين نبدا معانا دي البيجامه بقى قلنا بكام؟ ب 45 ب 45 يعني لو عايزينها سلوبتة ماشي بيجامه ماشي اولادي وبناتي 35 ب 45 لا ب 45 ب 45 بس عايز اقول لك محمله وحلوه قوي نظيفه حلوه جدا عندها ايه الجمال ده؟ ده واحد اثنين ثلاثه ها؟
عامله كام؟ ده بالهوت شورت ده ب 60 جنيه ده تحفه دي ب 60 معلش هحط لكم هنا بص كده دي معانا برده ب 60 جنيه حاجه شماعه قمر على 60 ودي كمان ب 60 ودي برده ب 60 اولادي في الشورت بتاعها على 60 تمام ودي حاجه بناتي شبه الفستان كده برده عامله 60 جنيه 60 ده اشوفها فوطه دي ولا ايه؟ لا ده قطان قطان بس حلو قوي تمام ودي حاجه برده اولادي 60 جنيه بالشورت 60 جنيه بالشورت بتاعها بصوا كده معايا كمان حاجه اولادي الجمال ده ورينا الشورت كده كل ده معانا ب 60 الشورت اسود حلو قوي على 60 بصوا الجمال 60 جنيه برده لا والمقاس مرتاح بصوا كده كل ده معانا ب 60 جنيه بدله كامله وده برده كده ب 60 جنيه بصوا كده الجمال ده يا جماعه كل ده معانا على 60 الحاجات دي تحفه وده كمان ده اولادي يا جماعه حلو قوي ب 60 جنيه تسلم ايدك ده السلبتات الجينز دي تمام معانا برده تشكيله ثانيه برده دي 1 2 3 برده دي 1 2 3 برده اولادي وبنات دي ورينا قطعه قطعه دي معانا ب 52 جنيه بصوا بالشورت بتاعها لحد مقاس 3 ب 52 بصوا الجمال ده ده مقاس واحد فيها تحفه والخامات حلو قوي دي ب 52 جنيه سوري معلش بصوا كده دي ب 52 برده حلو قوي قوي تسلم ايدك موديلات اولادي واولادي ده في موديلات كتير كل ده ب 52 اولادي وبناتي ب 52 بصوا كده ب 52 الشورت في ظهرها على طول كل ده ب 52 اهو يا جماعه باشكالها على 52 ده بصوا ده بارز لبره عايز اقول لكم الخامه والله تحفه ده ترنج ب 52 جنيه حلو قوي ده برده ب 52 وده برده ب 52 بناتي قمر بصوا الاثنين ارفع لي الاثنين معلش يعني اي حاجه من دول لوكس ب 52 جنيه ولادي وبناتي تسلم ايدك تمام بصوا معانا برده البناطيل الداخليه البناطيل برده مواليد مقاس واحد هي كلها مقاس واحد لا هي مقاس واحد ومقاس اثنين ومقاس اربعه ومقاس سته تمام ده مقاس واحد بيبدا من 17 جنيه ب 17 جنيه ده مقاس واحد اهو يا جماعه عامل معانا 17 جنيه اثنين مقاس اثنين عامل 19 مقاس اربعه عامل 17 مقاس واحد عامل 15 وهو واحد 15 تمام حلو قوي تسلم ايدك بالوانه برده واحد 17 مقاس 17 مقاس واحد 15 وريني بعد اذنك كده البنطلون واحد اللي هو 15 صح كده ورقم ومقاس اثنين مقاس اثنين 17 واثنين 17 و4 19 4 19 تمام يعني 15 17 19 كل حاجه بتزيد 2 جنيه كل حاجه بتزيد 2 تمام بالوانه برده يا جماعه سلوبيتا ب 10 جنيه دي وصلت ايه؟ وصلت سلوبيتا يعني ايه وصلت سلوبيتا دي جديده؟ بتتوسع لو هي ضيقه في الكبستون بتوسع بتوسع السلوبيتا من عند الحجر يعني عشان البامبرز وكده تمام قلنا بكام؟ ب 10 جنيه ب 10 جنيه حلو قوي معانا ليفه ب 6 جنيه دي ليفه بيبيهات يا جماعه ب 6 جنيه كل ما يخص البيبات هنا ركبه عشان تحمي الطفل ب 20 جنيه ركبه دي ركبه حمايه ب 20 بصوا يا لها بتبطيني دي ركبه للطفل ب 20 جنيه برده مقاسات شايفاها تمام دي شراب شراب ب 5 ونص الواحد الواحد ب 5 ونص يعني بس بياخدوا الباكت كده ولا بالواحد عادي؟ لا عادي فيه بالواحد وفيه بالباكت يعني ب 5 جنيه ونص شرابات البيبات ب 5 ونص تمام البافيتا ب 6 جنيه البافيتا ب 6 اللي هي المبطنه سفنج يا جماعه دي معانا ب 6 جنيه تمام في بافيتا كمان تاني دي ب 9 على شويه عشان قطيفه بقى ومطرزه دي ب 9 جنيه حلو قوي دي برضه تحفه دي شكلها حلو جدا معانا معلقه سيليكون دي ب 34 جنيه اللي بيحب ياكل الطفل دي اللي هي بتاع السريلاك وكده ب 34 دي سيليكون يا جماعه ب 34 تمام شفاط الانف ب 19 جنيه شفاط الانف ب 14 ولا بكام؟ ب 19 جنيه تمام حلو قوي ب 19 تسلم ايدك دي 17 ونص دي سكاته ب 17 جنيه ونص حلو قوي قوي تمام بصوا معانا دي برده جزء اطفالي مواليد برده شوزات مواليد كل ما يخص المواليد هنا هتلاقوه هنا حاجه عامله 57 بس حاجه كونفرس كده نضيفه ايه الجمال ده دي بكام 57 57 بس عايز اقول لك ريشه حلوه جدا ب 57 وبراندات برده يا جماعه مش حاجات شعبيه تمام هنيجي معانا الايه تاني بصوا كده معانا برده دي لطقم بقى الكامله دي طقم خمس قطع ده خمس قطع ب 138 جنيه 138 ده يعتبر القطعه ام كم اللي فوق بالبنطلون بالحته دي بالكاب بالبافيتا بتاعته وكل ده قلنا بكام معانا استنى ده 138 جنيه 138 ده خمس قطع تمام ده هو هو الايه وده السبع قطع ده سبع قطع حلو قوي ده ب 190 ده ب 190 ده سبع قطع يا جماعه من 190 دي هديه حلوه للمواليد برده يا جماعه حلوه جدا ودي الثلاث قطع دي ثلاث قطع هتبقى عامله 115 جنيه 115 ثلاث قطع اللي هي ايه اللي هي سلوبيتا بالسلوبيتا الفانيلا اللي تحت بالبافيتا قلنا ب 100 وكام ب 115 بدل 135 115 بدل 135 ودي ب 145 اربع قطع دي اربع قطع ب 145 كوفرتا بالطاقيه يعني كوفرتا وطاقيه وسلوبيتا
روبيتا وبافيتا وبافيتا ب 100 وكام؟ 145 145 حلو قوي. الوان كل ده متاحه؟ الوان كل ده متاحه. وحاجات دي كمان تنفع طقم اسبوع يعني ما تقولش لا يعني حلو قوي. واللي جاي ده طقم اسبوع رسمي برضه. ده طقم خمس قطع عامل كام؟ 100. طقم خمس قطع ب 100 جنيه للاسبوع حلو قوي. معاك الكوفرتا بتاعته ب 100 جنيه. تسلم ايديك بالكوفرتا بتاعته ب 100 تمام. بصوا كده معانا برضو اطقم الصبوع يا جماعه باللاتاليك بالطاقيه حاجه قمر. ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده؟ بصوا معلش افرد معانا انت. بصوا كده الجمال يا جماعه. بصوا حلو قوي باللاكلوك عامله كام دي؟ 198. بصوا السدري بتاعها اصلا زي كده بس حاجات نضيفه. دي معانا بدله كامله للسبوع ب 198 شكلها تحفه حلو قوي. تسلم ايدك تمام. معانا بدله تانية برضو. ايه الجمال ده؟ بصوا يا جماعه بالطاقيه باللاكلوك بتاعها والبنطلون ساتان. كام دي معانا برضو؟ 186 جنيه. دي ب 186 بدله سبوع كامله ب 186 اربع قطع حلو قوي تمام. تسلم ايدك. بصوا البناتي بقى وجمال يا جماعه. بصوا البناتي كده حاجه عظمه. حاجه ده شبك فستان شبك. ده فستان شبك مع الطاقيه ومع البنطلون وبادي. بصوا الجمال. كام الطقم ده كله؟ ده معانا ب 90 جنيه، طقم اسبوع كامل ب 90 جنيه، بنطلون وتيشيرت ومعاه بندانه والفستان، كل ده معانا ب 90 جنيه، حلو قوي قوي وشكله حلو جدا، اهو يا جماعه على 90، وينفع هدايا تحفه برضو. بصوا اللي جاي ده، اللي جاي ده عرض لوحده يا جماعه، يعني حاجه كده عظمه، ارفعوا لنا معلش كده معانا، لا وبصوا افرد معانا كده يا مازن. عامل كام ده؟ ده ب 100 ده ب 95 ده ب 95 طقم كامل يا جماعه اسبوع فستان. عايز اقول لك يمشي فستان عيد اصلا هيمشي لحد سنه ونص سنتين. بصوا معايا برده الاندر شيرت والبنطلون قطن والفستان كل ده ب 75 جنيه حلو قوي قوي الطقم ده وسعره كويس جدا على فكره. بصوا اللي جاي ده ايه الطقم ده كله؟ مستشفى اللي هو بتاع الولاده يعني بتاخدوه معاكم وانتوا رايحين كده للولاده ما بتحتاجوش حاجه تانية معايا. بصوا كده هتفرد معانا معلش يا مازن. بصوا كده دي سلوبيتا سلوبيتا كوم. بصوا كده معانا ده قطعه كتير وبافيتا وبافيتا تمام. وده بنطلون وده البنطلون دي برده نفس اللوجو ودي الطاقيه والطاقيه والتيشيرت. ايه ده كل ده؟ كل ده ودي كوفيرتا ودي كوفيرتا. كام معانا الطقم ده كله؟ 225 225 ده قطعه كتير. اولادي وبناتي اولادي وبناتي ده كام مع 10 قطع ده ولا اكتر؟ صح 10. حلو قوي قوي تحفه. تسلم ايدك حلو جدا يعني ما بتحتاجوش حاجه معايا. سلوبيتا طقم بيجامه كامل مع البافيتا مع الكبرتايه مع كل حاجه. وقلنا بكام؟ 225 225 الوان متاحه وينفع ولادي وبناتي منها. اولادي وبناتي في اولادي وبناتي تمام. بصوا معانا طقم تاني برده زي كده ست قطع وده طقم مستشفى برده. يعني هو في طبقه تانيه تحت ولا ايه؟ لا لا تمام. الكرتونه مشكله الكرتونه تمام. ده برده طقم كامل زي ما انتم شايفين التيشيرت بتاعنا بالبنطلون بالبافيتا بالبافيتا تمام. استنى باللاكلوك والجوينت. بصوا ده جوينجي كمان يا جماعه يعني بصوا كل حاجه موجوده فيه. وعامل كام ده معانا؟ 90 جنيه. ده 90؟ طب والله حلو قوي. طقم ست قطع اهم يا جماعه. ده طقم مستشفى ست قطع عامل معانا 90 جنيه حلو جدا ده برضو. تسلم ايدك. بصوا كده بقى معانا ده طقم اسبوع برضو. بس عايز اقول لك شكله حلو قوي وينفع معانا افراح لو حد رايح فرح بعد الاسبوع برضو. فهيبقى استنى لنا قبل ما تطلعه كده يا معتز. بصوا يا جماعه بصوا الطقم يا جماعه طقم تحفه حلو قوي. لا وبالشوز كمان. بصوا بصوا عايزه بس امسك معاهم حاجه والطاقيه. بصوا كده الطقم ده كله بكام معانا؟ ده ب 130 جنيه. 130 طقم اسبوع كامل يا جماعه بالشوز ب 130 جنيه. تسلم ايدك حلو قوي تمام. بصوا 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 الجاي ده يا جماعه عايزه اقول لكم حكايه. كام ده معانا؟ 135. 135 بصوا ده بيبقى كده القطعه دي بالبليزر والبنطلون والشوز والبافيتا. قلنا بكام؟ 135. حلو قوي. بصوا الجمال بتاع البطاريه كل ده اهو طقم اسبوع كامل ب 135 جنيه. عايز اقول لكم انتم مهتمين قوي بالولادي يعني الولادي في شويه موديلات تحف بصراحه. بصوا بصوا مش هنزعلكم برده للبنات يا جماعه جبنا لكم فستان تاني برده. ايه الجمال ده برده؟ افرد لنا بقى الفستان. ما ده فستان بقى شياكه وبالاندر شيرت. هو جينا للبنات برده عشان البنات ما تزعلش برده. بص يا جماعه لا وينفع في المناسبات للافراح. قرب لنا كده يا مازن عليه بس عشان تيجي في الصوره معانا. بص عامل كام ده معانا؟ ده 135. 135 طقم اسبوع كامل ب 135 جنيه بالشوز بتاعه. حلو قوي حلو جدا جدا شكله تحفه حلو جدا. تسلم ايديك.
بصوا بقى الهدايا يا جماعه، بصوا الشياكه دي بطانيه، المفروض دي بطانيه، دي بطانيه اطفال حلوه قوي، وبناتي على حسب اللون. تمام هنشوفها مع بعض جوه شكلها عامل ازاي. حلو قوي، في الوان منها تمشي بناتي والوان تمشي اولاد، كل النقاشات، النقاشات موجوده. بص كده ايه الجمال ده، هي بتتلف ولا ايه؟ اه بتتلف، ده فيونكه. واستنى قبل ما تفكها، قبل ما تفكها بصوا الجمال، دي البطانيه شكلها حلو، بتكوتش كده من هنا. تمام بصوا كده معانا، هات لنا الحزام ده كده يا مازن، رد لنا البطانيه، امسك لنا كده، بصوا حلوه قوي قوي قوي، جمال جميله، شكلها تحفه. دي بطانيه يا جماعه دبل فيس، عامله معانا كام؟ عامله 180، 180 الفيونكه دي فيها سكوتش. اول ما بتلفوا دي على البيبي بترجعوا تلفوا دي عليه كده، بيبقى الفيونكه من فوق وشكلها تحفه، بتتلزق باللزقه. حلو قوي ب 180، 180 تمام، تسلم ايدك. بصوا دي بقى، دي ايه، مخده؟ دي مخده رضاعه، مخده رضاعه. تمام حلو قوي، بس ايه الجمال ده؟ لا وفيها لعبه. تمام دي ب 170، حلو قوي قوي، مخده رضاعه وفي معاها لعبه كده، بصوا بتترك، بصوا كده، اه حلوه جدا، اه لها مكان يا جماعه التركيب من هنا. بصوا حلو قوي، عامله كام؟ 170 جنيه، مخده رضاعه يا جماعه ب 170 جنيه، بس حلو قوي قوي بجد، تحفه، تسلم ايدك. تمام في منها برضو اشكال، كل حاجه شفتوها اشكال والوان. تمام اه دي بقى ايه، كبرتيه ولا ده فين؟ لا ده بورت، ده بورت، ده بورت، بورت. بورت. تمام حاجه عامله 160 بس السنافر ماركه براند. السنافر ده البورت يا جماعه عامل معانا كام؟ 160، 160، 160 بس. عايز اقول لك ده مش محتاج حاجه تاني، محتاج البورت ده تحفه يا جماعه، محمل قوي كده يا باشا، بسكوتش برده كده زي ما انتم شايفين، قلنا ب 160، 160، 160 حلو قوي قوي. تمام قلنا معانا برضو بورت تاني، معانا بورت كمان تاني اهو، اه بس اقل شويه من ده، يعني ده شتوي قوي، ده يمشي معاكم خريفي، حلو صيفي خريفي بس مبطن خريفي برضو. 180 جنيه ده برضو ب 180، حلو جدا. بصوا كده انا عايزه اقفلهم بس يشوفوا، بصوا الجمال ده يا جماعه حلو قوي، ده معانا قلنا ب 180 جنيه، 180 جنيه، تسلم ايديك، كل ده على 180 بألوانه برضو، بناتي واولادي تمشي. اولادي وبناتي وكل، تمام بصوا برضو ده بورت تاني، هتجي لنا كده يا مازن، استنى بعد اذنك. اولادي دي اولادي، ولو لون اختلف يبقى بناتي. عامل كام البورت ده برضو؟ 96، ده ب 96. بصوا من جوه اصلا مبطن ازاي، شكله تحفه، عامل معانا 96 جنيه، بورت يا جماعه تحفه ده، حلو جدا، تسلم ايدك. ده بورت كمان اهو، ده بورت تاني، ده يمشي صيفي برضو ده، يعني خامته حلوه اقطال. عامل كام ده برضو؟ 80، كله بسكوتش، وبرضو حزام من هنا شكله تحفه، حلو قوي. اقفله لنا معلش كده تاني، بصوا التطريزه بتاعته تحفه، قلنا ب 80 البورت ده معانا ب 80. تمام تسلم ايديك، ده بورت برضو بس سمكه، عامل كام ده معانا؟ 115 يا باشا بدل 135، ده ب 115 بدل 135، بورت سمكه. تمام تسلم ايدك، ده حاجه بقى بالشكه، اه ده الشكه، وده ينفع صباع قوي. بص واخد استرس من هنا يا جماعه بجوبير، ما تفتحوش سيبه، عامل كام ده؟ ده عامل 180، ده ب 180، ده حاجه الشكه كده كله جوبير من هنا يا جماعه، عايز ده سبوع رسمي، عامل 180، حلو قوي، محمل مبطن. تسلم ايدك، معاك ايه يا مازن؟ معايا شياله، الشياله عامله 90 جنيه، بصوا شياله البيبيهات ب 90 جنيه، حلو قوي دي البارزه، لا ومحمله حلوه، في منها الوان ب 90 جنيه، دي تمشي بناتي، في تمشي اولادي. عندي بقى دي حاجه نظيفه خالص لوكس، عامله 150 بشمسيه، شياله بشمسيه عامله 150، بتثبتها هي بالسوسته، بالسوسته دي بتفتحها شمسيه، تغطش عليها، لا جديده دي معانا برضو، حلو قوي قوي، قلنا دي شياله بشمسيه ب 150 جنيه، حلو قوي. ومن قدام بصوا كده انا عايزه اوريكم بس شغل بارز تحفه، كل ده معانا ب 150. تمام تسلم ايدك، معانا ايه تاني؟ دي شياله تانيه برضو، جنس بجيب، جنس بجيب، حلو قوي، يتحط ببرون، يتحط اي حاجه يا باشا. تمام وعامله كام دي؟ عامله 100 جنيه بس شكلها حلو قوي، والحاجات محمله، كل ده معانا ب 100 جنيه. الوان برضو متاحه من ايمان، دي بس اللون ده اللي بيتغير، اللون ده اللي بيتغير اللي هو البينك ده، الجنس ثابت، ثابت. تمام باشا، تسلم ايدك، معاك ايه تاني معايا؟ شنطه، تمام، حاجات البيبيهات، كل مستلزمات. عامله كام دي؟ معانا ب 110، دي جنس يا جماعه، عامله معانا 110. عايز اقول لكم في ظهره وكل حاجه، تمام عايز اقول لكم بعد ما البيبي برضو بيكبر بتستخدمها في حاجات كتير، كتير حلو قوي، تسلم ايديك.
ام خروج. زيوت ام خروج برضو من سنه لثلاث سنين كلها. سنه ايه؟ لسنتين ونص كمان. سنتين ونص تمام. بناتي واولادي. بناتي واولادي، بص ده السوايه يا جماعه ومعاها الشورت الجينز كده. حاجه عامله 120 شورت جينز. ب 120 حلو قوي. في منه اشكال يعني شايفه ده شكل ثاني. منه اشكال ايه؟ بص كده كل ده معانا على 120؟ كل ده معانا على 120. اي طقم جينز من دول ب 120 والاولادي برضو؟ لا الاولادي عامل 130. 130 ده برضو جينز. 130. ده عامل 120. ده ب 120. اللي هو بليزر فيست. تمام حلو قوي ب 120. معانا السلوبتات كام؟ عامله 130. ده جبردين. جبردين ب 130. تمام تسلم ايديك. دي حاجه عامله 110. ده فستان جينز. ده سلوبتة. عامل 110. سلوبتة جينز ب 110. بصوا الجمال ده يا جماعه. السلوبتة دي 130. دي ب 130. الجينز برضو عامله 130. 130 كله من واحد لثلاثة. كله من واحد لثلاثة. بصوا اشكال ما شاء الله اللهم بارك كتير. وعايز اقول لكم لطقم دي شياكه قوي. ده فستان 110. كل الفستان ده اهو الوانه 110. كل ده ب 110 بالوان. تمام. ولطقم اللي زي كده عامله كام معانا؟ عامله 110 برضه. 110. دي طقم يا جماعه التيشيرت بالشورت الجينز ب 110 بناتي كلها تعتبر. دي 125. كل ده ب 125. كل ده 125. بص كده معانا دي بشورت جينز برضه ب 125 جنيه. تمام. ولطقم اللي زي كده الجمال ده 120. عايز اقول لك ده تحفه وانا عايزه اشوف ده بعد اذنك. واو هتخلق ولا هنتعبك؟ لا هتخلق. بصوا ده يا جماعه حلو قوي قوي. ده طقم تحفه 115. طب 115 الشورت كمان فيه ستراس وشكله تحفه ب 115 وده مقاس واحد فيه يعني لسه فيه مقاسات. اتفضل يا مازن. السلوبتات الاهلي والزمالك كام؟ 85 بس. ب 85 مش مزعلينكم اهلي وزمالك اهو على 85. في سلوبتات ثانيه برضه. في خصومات ثانيه. كل ده انا عامل خاص. كل ده معمول له خاص. 20 جنيه. تمام حلو قوي. ودي اقطار حلو قوي دي برضه. دي برضه عامله 145. 145 حلو قوي. برضه باشكالها كل ده 145 ولا اسعار؟ لا ده 120 والاخيره دي عامله 145. يعني القمر دي ب 120 جنيه ده خروج يا جماعه. بصوا الشورت بتاعها تحفه على 120 جنيه. تمام. بصوا معانا برضو الكوفرتات دي يا جماعه حلو قوي. دي كوفرته جميله قطن. عامله كام معانا؟ 66. ادينا ظهرها كده. بصوا كده يا جماعه مطبوعه كده زي ما انتم شايفين ب 66 جنيه. حلو قوي. تتشال على الساده وعلى المطبوع. على الاثنين. واللي معاك دي تحفه. كوفرته ثانيه كمان اهي. حلو قوي. 130. 130. بصوا الرسم يا جماعه اهي. دي معانا على 130 ودي جديده حلوه جدا. حلو قوي 130. تسلم ايدك. تمام. وشين. بصوا كوفرته وشين. دي كان معانا برضو 156. 156 هنا بياخدوا بالجنيه عشان قطعي سعر جمله. دي اللي هي كابوتونيه درقين. دي رقين يا جماعه ومطرزه. حلو قوي قوي. تسلم ايدك. معانا ايه تاني؟ دي سلوبته بناتي. سلوبته بناتي عمامه. دي اللي هي بتتلبس تحت الهدوم. تحت الهدوم داخليه. تمام. سلوبته داخليه ب 25 جنيه. سلوبته داخلي يا جماعه ب 25 جنيه. تمام. في الولادي. ودي الولادي دي فانيلا برضو كباسين. بكام؟ ب 33 بس الخامات حلوه. 33. تمام. ودي عندي سلوبتات. سلوبتات ينفع نشيل ال كيس بس مش باين قوي. اوريه لكم برضه. بصوا انا بحبيت بس اوريها لكم سعرها حلو. 35 جنيه. يعني السلوبته دي بالطاقيه ب 35 جنيه. حلو قوي 35. بصوا في اشكال منها كتير. كل ده معانا على 35 جنيه بالطاقيه بتاعتها. في اشكال كتير. تمام. في حاجه ثانيه معانا يا مازن؟ السلوبتات الجنس يا جماعه اديكم فكره عنها. قطقم العيد 215. اي سلوبته جنس. اي سلوبته جنس. كل المقاسات لحد 3 سنين. 195. هيتعمل على خاص. خاص. 195 لحد مقاس 3. لحد 3. كل ده ب 195 جنيه تلبس 3 سنين. برضه الجبردين نفس السعر. يا باشا نفس السعر. 195. 195. كل ده معانا 215. تمام على 195 جنيه زي ما انتم شايفين. تشكيله حلوه جدا من السلوبتات موجوده هنا. تعبتكم معايا. وشكرا جدا على الفيديو ده. احنا النهارده كنا عند سنتر النار. العنوان بالتفصيل هينزل لكم اتصور حالا. هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق وارقام للتواصل. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. ايه بقى العنوان؟ احنا واقفين دلوقتي انا بصور لكم من قلب عمارة بزرع اللي في وشنا على طول. ده جراش العتبه زي ما انتم شايفين كده. عملت لكم عليه زوم كمان قدامنا على طول حامل المسك وفتحه خيط. والشارع اللي جنب الجراج ده اللي هعمل لكم عليه زوم ده بتخرجوا منه من محطه مترو العتبه. يعني هتركبوا اي محطه مترو وتنزلوا مترو العتبه وتخرجوا من الشارع ده هتلاقوا على طول الجراج على شمالكم من الشارع ده.
وكمان المسرح القومي اللي هعمل لكم عليه زوم دلوقتي ده هيكون على يمينكم على طول. بصوا ده المسرح القومي، انا بزوم لكم على الحاجه عشان بس تشوفوها كويس كده. بقى قدامنا على طول الجراج والمسرح القومي والشارع اللي في النص ده اللي بنخرج منه على طول من محطه المترو، واللي احنا فيه ده يعتبر شارع ميدان العتبه على طول، عماره بزرعه في وش الجراج على طول زي ما انتم شايفين كده. هنطلع احنا بقى للدور الثالث عند سنتر النهار في قلب العماره يا جماعه، ودي اليافطه بتاعتهم ودي المكتب كمان عندهم كل ما يخص بقى لبس الاطفال من اول مواليد بيبهات لحد المحيرات، ولادي وبناتي وفي رجالي في حريم خروج في شغل كتير جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تبخلوش عليا بلايك وشير، بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.